شادي. لك لا شادي، لك مو حجه شيء، ليكو الدكتور عندها بالغرفة عن جد تعبانة، شبك انت؟ لا خلص بعوض لك اياها المرة الجاية، اعمل لك، انا بعوضها، انت شو بدك؟ شنو؟ سألت عني سوزي؟ الو شادي، الو شادي، عزمتوها معكم على البيتزيريا؟ يا ريتني كنت معكم. هلا عم تحكي عن جد ولا عم تمزح؟ رامي خلصني، بدي احكي على التليفون. لحظة بابا، هلا دقيت طلع مشغول، بكون لساته مشغول. الو شادي؟ ايه شادي؟ لا ما في شيء، بس بابا بده يحكي تليفون. اجي ادرس عندك؟ طيب انا هلا بشوف ماما، يمكن اقدر اجي. رامي خلصني. حاضر بابا. الو ايه شادي؟ بحكي معك انا بعدين، ولا اقول لك رح اخذ كتبي واجي ادرس عندك. ايه ماشي اتفقنا، مع السلامة، مع السلامة، تفضل بابا.